جينا نشتري الكوفي أول الصباح. هاي أنواع الكوفي أورجانيك كوفي بين من كل دولة: بيرو، إيست تيمور، هندوراس، نيكاراغوا، سومطرة. بسم الله، نبدأ رحلتنا لهذه الليلة، رحلة مع الشباب إلى أستراليا. طبعا كالعادة في طيران الإمارات الأفضل عالميا، ما شاء الله الطائرة جميلة جدا. الشباب أمامي، الكرسي اللي أمامي، وأحمد الناحية الثانية. طيارة عريضة وبالنيابة عن طيران الإمارات وصديقكم أتمنى لكم جميعا على وهذا أول تصوير بعد توقف طويل، ولكن تكون إن شاء الله تكون رحلة ممتعة جميلة، ونوريكم بعض المناطق الجميلة في أستراليا. نراكم لاحقا. صباح الخير يا ابو حميد. حمدان صباح الخير. انا صباح الخير. نورنا استراليا ونورت بينا. اليوم في الماركت ناخذ جولة في أديليد. جينا في الصباح الباكر او في الصباح بدري، الساعة 8 الصبح، 8 صباحا. شوف هنا الابيات. اي نعم. بيض ولا كرواسون؟ بنشوف الحين. دار لقطات مكسرات استرالية. هذا اللي يفكر يجيب مكسرات مرة ثانية. غير غاية. الاخوان اللي يشترون مكسرات واكل من برا ويجيبون معاهم استراليا، كل شيء موجود. Good morning. How are you? فما في داعي تشترون، كل شيء متوفر هنا. جينا نشتري الكوفي اول الصباح. هاي انواع الكوفي اورجانيك كوفي بين من كل دولة: بيرو، إيست تيمور، هندوراس، نيكاراغوا، سومطرة، سبيشال هاوس، إيطاليان، فرنش، بابا نيو غينيا، كولومبيا، كينيا، اثيوبيا، بنما والبرازيل. في شيء غير؟ بعد شوي بعد القهوة جينا اخذنا هالكرواسون. جربت هذه حمدان؟ نعم ممتازة صراحة، توب. السنة الماضية نكتنا.
and they're local. Okay. أصبحنا في أديليد. بنبدأ جولتنا من هالمدينة الهادية جدا، بسيطة وهادية ورايقة، ما فيها زحام. محلات الشوكليت ومحلات الكوفي ومحلات المخبوزات. وهناك الدراجات النارية. في حاجة نلاقيها نحن اليوم أول يوم متعودين نمشي على اليمين ونلقى نفسنا في وجه الناس، فالعكس هو. شوفوا هم يمشون على اليسار ونحن لازم على اليسار أيضا. هذا الشباب اللي يبغي يأجر دراجات نارية. مواقف للدراجات. نحن أصحاب الدراجات نحب هذه الأماكن، تحسسنا بخصوصيتنا، نلقى راحتنا. كل صاحب دراجة لما يشوف مواقف الدراجات لازم يروح ناحيتها. لعشاق القهوة كوفي موني. يا جماعة مدينة هادية جدا، خفيفة على النفس. صابحين اليوم في أديليد، كانت رحلة ممتازة. أمس كانت رحلتنا من دبي إلى أديليد نون ستوب. أعتقد والله أعلم 12 ساعة أو أكثر. خدمات المواصلات، مترو، باص، تاكسي وكل حاجة.
هذه الفيكتوريا سكوير في أديليد. نحن الآن تحت المطر في أديليد، شوي شوي نفاف رذاذ. نزول الحين نزول. الله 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 الله. Strong point characteristics and significant section production with excellent organization and time. We only have what from those so on 2 days. بعد لفة جميلة. أذان المغرب يأذن. We always say people 11 p.m. Ocean Murphy. شوفوا أديليد على الغروب. الله أيام الشباب. شوف الطيارات عمك، طيارات. شوف الطيارة هاي. هاي قطرية أعتقد. لا
يتشابه مع بريزبن بعد نفس ها يلا ولا كمل ده ماي؟ ماي وقهوة عمك وشاي وكل شيء. Highly recommended if you are planning to use your record. لا بيور بعد الدعوة اليوم. I asked God, right?